الأخ الكريم يتحدث أمامنا عن حياة الشيخ الأعظم ومآثره الخالدة التي لن تنساها الأجيال القادمة على مرور الأيام ومر الليالي. أيها السادة الأكارم، إنكم لا تزالون تستمعون بغاية من الاهتمام هذا البرنامج منذ برهة لا بأس بها، فيمكن أن يتفرق إليكم الملل والسآمة والعناء، فأرى من المناسب أن تقدم إليكم أنشودة عربية بصوت عذب ضنين لتجديد نشاطكم وتبديل سآمتكم. فأدعو الأخ عبد الواحد الكنكوني والأخ محمد هشام الغداني ليشرف آذاننا بأصواتهم الرنينة. والولاء الولاء يا رجال
أنتم